راك دير؟ راك حاب تنتحر؟ شنو ماما على بالك باللي غاز زائد نار تساوي انفجار؟ هو كاين هذا خير من هذه. وشنو هي؟ غمة زائد لقيا يساوي انتحار. ما تمسخرش يا ودي، هذه خلاوها جدود. هذه بابا كان يشوف الا كاين الغاز بكري هكا بال briquet. ها oui. ايه. المشتي وليد حكيم اديسون مكتشف الغاز يبرى بالنار. باش يعاوني صباح يغم فيا هذا. اعطيني حل، ها يعطيني حل. طبعا انا بلي نعطيك حل، شغل هذه غابت لك فيها. اطربني. تروح تخرج برا تشري ساندويش تفطر، السلام عليكم، نقص كاع الحيحيه هذه. كي تجي تشوف صح نقصت عليا طريقي. راني نقول لك وشنو، نعطيك معلومة برك، ما ديش الهريسه في هذا الخطرة، خاطش البارح هلكت معاك. واش انا واش درت انا؟ 19 mille راس مالي، كان ناكلو نكولي، ناكلو ونكولي. السلام عليكم خويا، عطيني هذا وين جي خويا؟ امين او جا ال livreur، شوفوا شوفوا وين يوصل، شوف شو معاك. يا ودي ماشي حبيت نقول لك محسوب لو كان. لا يا خويا، ساعة وحنا نعيطوا لك retard وال commande تاع الناس بردت يا خويا. الناس دارونا la pression، هادو الزوج فيهم بيتزا وهذايا هو ال bon تاعها وين تديها، المفتاح تاع الفيسبا كوا مدخل la mallette خويا. صاحبي وش بيك؟ راني فاهم فيك، حبيت نفهمك باللي واش حبيت تفهمه، واش حبيت تفهمه؟ خدمة جات حتى عندك وحاب تزيد تفهمه. خبزه طاحت على كلب راقد ريقلها. راك تشوف كي داصل روحك يا الانبوب واعر. هذه خدمة ما نعرفلهاش انا، jamais خدمت direct livreur بال casque. اسمع اسمع، انا كي ناكل نعيا. ما فهمتش انا الخدمة اللي تساعدك وشنو هي؟ عطاو لك تسوق طيارة فيسبا، راك تدور في الحومه ومن بعد تخلص والسلام عليكم، خبزه شابه. هذا خبز يابس. بصح كي تجي تشوف عندك الحق، على بالك راني دافع دواصل في كامل شمال افريقيا واحد ما répondا لي. اي خلاص ريقلها. علم c'est bon، ها هم عندي les adresses وكاع كيما يقولوا كي اللي ما وصيتش. ها السلام عليكم. Oui oui السلام عليكم خويا، راني كيما l'impasse، راني كيما l'impasse، كاين هاد بلاكا مكتوبة، المهم بلاكا مكتوبة وسجاره تاع كاليتوس، normalement راني سوا سوا. اه خلاص يا ولاد، اي خلاص خلاص خويا، صح صح. يا ربي اسمع، وكي يجي واحد يحوس على l'impasse اعطي له هذه بيتزا هكا، دقيقة ما تقلقش، دقيقة. هاي روح. اوه ايه مسكين باش يلحقها سخونة. ايه مركبيه ولا حتى النافيه مالها، تسكنوا في النافيه وتحبوا تاكلوا البيتزا. طيبي معارك، طيبي محاجب. السلام عليكم. واش خصك؟ يا يما عم بلي كاع نكملوا هكا الهضرة. واش خصني؟ خصني commande، جبت لكم commande. انا ما درت حتى commande. لا لا ماشي انت، ماشي انت. Normalement مرا تحلي الباب هي اللي دارت commande. اختيني جبت الاخرى البيتزا اللي قلتي لي عليها. المراة واش من المراة واش من البيتزا؟ بيتزا عندي هنا في داري. لا حرام، عندكم بيتزا في الدار؟ مازالك تعاود في كلمة بيتزا. يا سيدي هذيك اللي تجي مدورة يديرها طوماطيش، ديرها الزيتون. اي بيتزا. والله ريح. ريح هنا، بالك تتحرك، بالك تسقط. اسمعي، انت درتي بيتزا، على ديري commande تاع بيتزا، على ديري بيتزا، على ديري commande تاع بيتزا. جبت له غير بيتزا، imagine جبت له تاكوس ولا. نتوما اللي هما demandيتو بيتزا. يا صاحبي روح يا ودي رواح، درت لها هريسه. لا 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 لا، هذه ما فيهاش هريسه، تاع الهريسه تاع l'impasse وداها طفل وراح. كا قلت لي من الاول صاحبي. جيبها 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 تشوف. هاي دمتم. صاحبي المفتاح. مفتاح؟ لا لا، هذه ما يجيش فيها مفتاح، هذه حل boîte وكل بيتزا normal، ما يجيش فيها مفتاح. اسمع، مد لي المفتاح لهنا. ضرب دارة؟ كاين زوج صوالح، يا تعطيني نضرب دارة يا نضربك انت. تسمى الضرب فيها. اي يا يما ضربني ب direct، شمي تحت الروشيات، قلبك حل. السلام عليكم معلم. واش فريتها وصلتهم؟ صار عليك معلم تا خويا. بصح طولت، واش بيك؟ ما كاش بيتزا تاع الهريسه، شدتني شوية هذا ما كان. عطيني la recette. شنو la recette يا اخي؟ تخدم بيتزا la recette عندك؟ لا لا، دراهم اللي يخلصوك الناس. يا حي على ماشي تيخلصوك. كيفاه؟ هاتشو ال casque هاتشو. كاع. زيد لي مفاتح تاع فيسبا. يا حي حوسه مفاتح. justement الفيسبا complet سلفتها لواحد les jeunes يضربوا بها دارا، دوك شوية يجيبوها لك. كيفاه؟ السلام.